ربنا تقبل منا دعانا ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين. اللهم أفضنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وآتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. جعل شهر رمضان شاهدا لنا ونورا لنا وجميلنا إلى الجنة ودليلنا إلى الخيرات اللهم ربنا ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا وبالدال دنوة وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد سلكا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارا وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين جناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكيف كفاية وباللام لطفا وبالنون نورا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة فحنا قد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب الدعوات.